الاخيره، هل سوف حتى عمورة تعرض للانتقادات. هل سوف يكون لهما ردة فعل؟ ان شاء الله، هذا الذي نتمنى، هذا الذي نتمنى. طبعا مؤمنات قاسي، الكره الارجنتينيه، حذاري حذاري من هذه الكرات السريعة العرضية البينيه، حذاري من الاخطاء الدفاعيه، حذاري من طرف العناصر الوطنيه. يفضل العودة للوراء كما جاءت الكره عن طريق عصام مندي، كره طويلة لمن؟ للاعب شيبي اعتبر او عموره في اولى اللقطات او في اولى الكرات. اعتقد الاحسن الان زاهر جلول هو الاعتماد على الكرات الطويلة لعموره. لا، ما يخلوش. نستغل السرعة تاعو في هذه المباراة. ما يخلوش. لو كان لعبوا، لو كان لعبوا حنايا يكونوا خاسرين. رشيد، ولعبوا كما يقول لك les normales، oui، بصح هكذايا راك شفت راهم يستحوذوا على الكره، كما يقول لك عندهم une maîtrise technique، ربحوا ال milieu terrain، ça c'est important. donc مع le changement je pense qu'il va y avoir un petit déclic. هذا واش نتمنى. هذا طبعا الذي نتمناه يا حسين عزيزان من خلال هذه التغييرات التي قام بها فلاديمير بيتكوفيتش. بخيارات يعني على كل حال ان شاء الله تمد عوار تمد بوداوي. يعني كما نقولوا حنايا تمد حاجة ايجابيه. ما لازمش نزيدوا نوكيسيو، واحد يهضر صح، parce que لو كان تونكيسي زيد تولي beaucoup de maîtrise، maîtrise راهي عند الارجنتين. عزيز، bien sûr، parce que خلاص داو la confiance او رابح زوج مع l'expérience اللي عنده، لاعبين يعني فوق ارضية ميدان. انا مش راه ميدان. كمال. تفضل. شوف، الناخب الوطني بكل صراحة ما نقولوش يعني ماناش مقابله صعيبة وصعيبه جدا. حذاري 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 حذاري، ممتاز لوكا، ممتاز لوكا زيدان ينقذ المنتخب الوطني من هدف ثالث محقق لليونيل ميسي. ويحرم ميسي من الهاتريك. لوكا زيدان فرحان. ببراعة كاملة. شوف. ينقذ المنتخب الوطني، تفضل. الناخب الوطني، شوف، هما داروا، عنده الحق جلو. وينقذ المنتخب الوطني. داروا خمس تغييرات، وحنا حتى سجلوا لنا الهدف الثاني باش درنا التغيير، alors que normalement à la mi-temps ما مشاتش، mi-temps ما مشاتش، il fallait faire des changements. انا نظن بلي هذه هي بالك الغلطة اللي بالك طمعنا شوية un peu plus، mais ولكن بالك دوكا il va y avoir des changements. بصح لاعب كيما ميسي، شوف، على ثلاث خطرات il se retrouve وحده في ال بصح مالك انت كنت تقول يجبد روحه للور. mais bien sûr، mais bien sûr يجبد ويروح. باين مع l'Honduras كيفاش ماركا لهم، c'est comme ça. تسمى مازال عنده الامكانيات البدنية في الدقيقة 66. لا، بصح avec facilité، y a pas de y a pas de ما كاينش couverture، ويروح بسهوله. pas d'adversité. bien sûr. متر ما هي القدام. تفضل امين، تفضل امين، تكلم خويا، تكلم. انا نظن احنا لازم نعاود كلامي، نكونوا واقعيين، ما لازمش. هذا واقعيين. انا زايدين في الواقعيه. احنا واش ماشي علينا احنا en général، parce que التفاؤل مليح. بارك الله فيك. لما تلعبت صح، كل الشعب الجزائري على باله بلي فريق ارجنتين هو قوي. بارك الله فيك، بارك الله فيك، صح. واش معناتها؟ معناتها صح في مقابله تقدر دير نتيجه، صح ما عندكش يعني pourcentage كبير، نقولوا ممكن، بصح الانهزام امام فريق ارجنتين فحاجه عادية لان اقوى منك. وهنا نعاودوا نقيموا فوز المنتخب الوطني في 82 امام المانيا، فهمت؟ ماشي من السهل باش دير نتيجة كيما هذه. بارك الله فيك. Même تقدر تصرا بصح ما تصراش souvent. اكيد اكيد. ديما. même اسبانيا كانت plus forte على Cap-Vert. واش قلت لك؟ donc بصح ال Cap-Vert لو كان يعاود يلعب مع اسبانيا des fois ممكن يخسر. جنور، قول له même انجلترا تاع دافيد بيكام واوان وجماعه كامل. جيرار. كانوا جيرار قويين علينا، بصح درنا معاهم match nul وضيعنا الفوز. فريق انجليزي ما عندوش في كاس العالم ديما ما يروحش ما انا les dernières éditions ملاح، عاودوا ولاو بقوه، عاودوا ولاو بقوه. قولوا. مع كامل. جيرار. كانوا جيرار قويين علينا، بصح درنا معاهم match nul وضيعنا الفوز. فريق انجليزي ما عندوش في كاس العالم ديما ما يروحش ما انا les dernières éditions ملاح، عاودوا ولاو بقوه، عاودوا ولاو بقوه. قولوا. مباراة ما تشبه المباراة من عزوز. Exactement. نائب بطل اوروبا. الكرة لعيسى ماندي. الان المنتخب الوطني بدفاع متقدم طبعا في منطقة المنتخب الارجنتيني. اين هو عموره واين هو رياض محرز في الكرات؟ بالغالي مرقب على رياض محرز، طبعا امر منتظر طبعا. اكيد. المنتخب الارجنتيني حتى من الناحية البدنية تشعر بانه قوي، كاين la fraîcheur physique. رشيد مالك. اسلام تازيبت. ثلاث تغييرات. بالفعل الكره لريان، يلا يا ريان، يلا يا ريان، التوني، التوزيع التوزيع التوزيع، ولكن تدخل الدفاع. معرز رياض في اولى الكرات، رياض معرز في اولى الكرات، يلا يا رياض، يبحث عن بالغالي. لازم رياض ممتاز في ترويض الكره وفي تمرير الكره لعموره، يلا يا عموره، يلا يا عموره، يلا يا عموره، يوي يوي. شوف كيفاش ضاعت عن طريق عوار في اولى الكرات. رياض محرز c'est un génie. لا لا ماشي رياض محرز، les trois اللي دخلوا، ماشي les trois، بارك الله فيك. محرز كيفاش فيكساهم، شوف كيفاش les trois اللي دخلوا. Il a cherché l'intervalle، لقى حنا واش كان خاصنا. والله غير نولي on peut considérer هاد la balle اللي من الاخر. لا تكلم عادي. انا cherché le jeu direct، jeu vertical. صح مؤمن، مؤمن la pause هذه c'est كلموا كلموا على المباشر، على المباشر، على المباشر. هضر مؤمن، هضر. لا راني هضر مؤمن، هضر. لا هذا c'est des faits de jeu، remplaçant لازم يجيب اضافه. يا سي جماعة. Il a fixé trois joueurs، il a donné le ballon. Il faisait pas ça. ماشي c'est-à-dire c'est vrai. يا سيدي شوفي مولي، راك مولي. انا نهضروا على انا نهضروا على الارجنتين، الارجنتين quand même c'est العبادة. نقول لك بالك شوف، ما ديتش بريما، ما ديتش بريما، راك تقل. ما ديتش بريما راك تقل ولا هو. tous les moyens caractéristiques عندك انت. الارجنتين على بالنا équipe رشيد. واعرة بعد الهضرة. ابوك شو صالك يا زيد؟ لا لا. اسمح لي، non ماشي على 5. انا 5. كنا قادرين نلعب. طبعا نحن هنا في خدمة المشاهدين. parce que علاش؟ طبعا لنقل هذا المباشر. بالانخفاض رانا على المباشر، رانا على المباشر يا ناس، رانا على المباشر. انا على المباشر. اتكلموا، حنا رانا نحكيو بعفويه بتلقائيه، نقصروا شوية، ولكن انا نذكر انا في خدمة الناس. ما نساوش اللي راك شاهد في قناة البلاد. كثير من بارك الله صحيح كمال والله. بارك الله فيك. حنا كاين ناس ما عندهاش الحق تشوف الماتش، كاين راه مقلق، كاين واحد كيفاش راهو. تصور كمان على ال live على المباشر كانوا اكثر من 3000 الحمد لله. يشاهدوا المباريات منقوله في جميع القنوات، الالمانية، الفرنسية، beIN Sport، الارضية، يعني باش الناس تبعك، الناس qui ont trouvé تجربه. شوف باش نذكر، هي تجربه اولى، اكيد راح نوقفوا عند النقائص، نوقفوا عند السلبيات باش نحسنوا في ال deuxième match وال troisième match هكذا. عبد العزوز، هي تجربه جات عفوية، جات تلقائية، تجربه نتاع قناة البلاد، ان شاء الله نكونوا في المستوى في خدمة المشاهدين، في خدمة المشاهد. بارك الله. زيدان جبد واحد، الله يبارك. هذا بيت، هذا un peu axial، pas difficile. الحمد لله. نقول لك 2000 دراجة، 2001 على المباشر. الله يبارك. نحييهم، والله نحييهم بالمناسبة، نقول بارك الله فيكم. والمباراة راهي تتلعب. وشنو انا حسيت في وسط ميدان، que ce soit مازا ولا que ce soit كي même كي كان بوداوي، يعني الثقل في ما عندناش لعب سريع هذاك تاع في وسط ميدان باش نلعبوا بسرعة. من الوقت الرسمي الربع ساعة الأخير من أمر المباراة يا رشيد يا مالك. quart d'heure fatidique. لو كان نسجلوا هدف مليح مليح، نسجلوا هدف المباراة قد نعود. ما يسجلوش على la couverture à droite. حذاري حذاري بكرة ليونيل ميسي. la couverture à droite ما حذاري حذاري، الفاريز الفاريز، ليونيل ميسي، حذاري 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 حذاري. أوه 3 buts ميسي، hat-trick hat-trick، 3 buts ميسي. هذا الثالث لصالح المنتخب الأرجنتيني. de quelle manière. أول رجل يسجل هاتريك في المونديال هذا الموسم. بصح ما كاش كاع. ميسي لم ينتهي بعد، ميسي لم ينتهي بعد. خويا اسلام، ميسي مازالو. اسلام، ميسي لم ينتهي بعد. ميسي مرمدنا هضرنا قبل الماتش وسخنا كاع. يعني كنا نغامروا كي نقارنوا محرز وميسي، كنا نغامروا كثير يعني. لا بصراحة شوف la couverture. ما كاش même شو التموقع تاع اللاعبين، كان couverture ما كان. شوف اللاك، شوف اللاك، شوف اللاك. يجروا برك l'axe، ماشي غير l'axe. toujours والله يا زيد قال لك شو ماندي وراك toujours من l'axe. قال لك obligé ناهم يولوا، ما ولاو باش ياخذوا هكذا. ماشي الحارس هذه. ودوك لو كان ما سقموش روحنا راح نتلقى اهداف اخرى. يجب ان نعود لتنظيم صفوفنا في الدفاع حتى لا نخسر كل شيء. زهير، فهمت علاش قلت لك لازم الحاجة الاولى اللي ديرها face à l'Argentine sécuriser، ما تعطيلهمش les éléments وين يكونوا. ما تسيش تلعب قصير، الحاجة الاولى ما تقدرش بزاف. الحاجة الثانية ليونيل ميسي تاع 24 سنة، ليونيل ميسي تاع 38 سنة، يبقى الظاهرة ليونيل ميسي خويا. يا بارك الله فيك. هذه بعدين كرة قدم نقبلوها بكرة رياضية. واجهنا، اسمعني، واجهنا بطل عالم، واجهنا منتخب قوي، منتخب شرس، منتخب منظم، الاول عالميا. بارك الله فيك. هي مباراة أولى، ما لازمش نحمل المنتخب الوطني. فوق طاقته امين عزوز. زيد نعطيك حاجة كمال. مباراة بارك الله فيك، بارك الله كمال، نعطيك حاجة مهمه، تبعني كمال، نعطيك حاجة مهمة باش الناس يفهمها، بصح زيد نذكروا الامور. انا معاك امين، اشهد فضل. نكمل اللقطة ونعطيك الملاحظة تاعي. كمال. بارك كريم. خلاص خلاص. كمال، الملاحظة هي الاتيه. بالون ما نقدرش. تفضل امين، تفضل امين. ما تنساش باللي فريق البرازيل يا ابراهيم في البرازيل خسر ب7-1 ضد المانيا في نصف نهائي كاس العالم. لا يوجد خطا هنا. صارف. est-ce que كاين faute على موزا؟ كاين faute، mais بصح ما يسيف على ما يسيف لينا. صارت لنا هكذا مع نيجيريا خويا امين، دخلنا مازا باش نديروا هاد العفايس ما قدرناش. rien à voir هذا الماتش نيجيريا. si si نيجيريا. rien à voir من هذا. هو دخل فيك.